أعزائي المشاهدين، مشاهدي قناة أبو ود السلطاني، حياكم الله منين ما تكونون من داخل وخارج العراق. حياكم الله حبايب قلبي. اليوم طلعنا من محافظة ميسان اتجاه ملعب البصرة الدولي، ملعب جذع النخلة. وبأثناء الطريق ورا ما اجتازينا قضاء المجر الكبير، وحاليا احنا بريافة باتجاه البصرة. حقيقة احنا مرينا هاي الاسواق، ردنا بس مجرد نشتري بطل مي، استضافونا الله يكتب لهم السلامة وما خلونا، وحاولوا يستضيفونا بجهد الامكان، الله يجزيهم الخير والله يبارك بيهم. احنا اليوم بضيافة بني مالك، وبني مالك معروفين باصلهم ومعروفين بكرمهم من وسط والى جنوب العراق. شنو هم بني مالك؟ معروفين اغنياء عن التعريف. الله يحفظكم ويجزيكم بالخير وبيكم. اهلا وسهلا. وبيكم. احنا طبعا نشكركم على المبادرة هاي الطيبة اللي جايين بيها، من قاطعين مسافة 500 كيلو باتجاه البصره. هاي مبادرة كلش حلوة وطيبه، وهذول اهلكم وناسكم وهاي منطقتكم، الله كلنا يبارك بيكم، وانتم ضيفونا اليوم، تعالوا يمنا اليوم. بيت العاش. بس انت هاي فترة الغداء، احنا المفروض نحط كم عروس، بس هاي ما يصير هيك. ما يخالف، انا هاي شوفتكم وحدها. الله يسلمك. كل الهلا بيك. بالله الكريم. والله يحفظكم، احنا نعم موجودين وحاضرين. وثلاث انعام ما تقصرون. كلش حلوة مبادرة والله، هاي مبادرة ما الحمد لله والشكر. احنا صار لكم اسبوع ان شاء الله، وصار لنا هاي اسبوع، احنا كل هاي اللي قدمناه. بس بلكي تتعدون هاي الفترة مال يوم المطر لين 4 و5 مطر. الله كريم، التوفيق. بلكي ان شاء الله توصلون، يعني مسافة 200 كيلو، 150 200. لا اقل من 150 للبصره. من هنا قايسينها؟ اي من هنا على ال GPS اقل فوق من المجر الكبير 150 كيلو متر عن البصرة. العمارة يمكن من العمارة صار. من العمارة 180. صحيح. نعم 180. احنا هاي المبادرة اللي قدمناها وصار رحلتنا اسبوع ولحد الان ما واصلين البصرة. ونريد نوثق للعالم العربي شنو المضايف العراقية وشنو الامان وشنو الكرم العراقي. مرينا ببني لام ومرينا بالمسعود ومرينا بشمار، وكلها موثقة. وحاليا احنا بضيافه بني مالك، الله يكتب لهم السلامة اجمعين وكل عشايرنا العراقية. شرفتونا. الله يحفظك ويسلمك، ولكم الشرف ولي الشرف. توصلوا بالسلامة، ترجعون لكم سالمين ان شاء الله. الله يسلمك ويعزك، حياكم الشرف بان تكونون عراقيين. المبادرة هذه والتوفيق ان شاء الله. الله يعزك، لكم الشرف انه تكونون عراقيين، ولي الشرف انه التقيت بهيك وجوه طيبة. الله يحفظكم ويسلمكم. عندكم اصدقاء وراكم خدامكم. خادم ربك يجوز والله. انت احنا وصلهم واحنا خدامكم. خادم ربك. الله ايش تحتاجوا احنا حاضرين. الله يبارك فيكم ويحفظكم يا طيب. اعزائي المشاهدين، ما زلنا مستمرين بتغطيتنا الاعلامية، خليكم ويانا بالفيديوهات الجاية. في امان الله. ممنونين.